وليدات الاولى بكالوريا. الموسم الدراسي ديال هذا العام ما غاديش يكون شي حاجة عادي. في البداية ديال الموسم كاينه اخبار كتقول باللي نسبه كبيرة ديال الاساتذة غادي يكونوا في الاحصاء، بمعنى تقدر تبدا الموسم حتى شهر 10. en plus de ça الجهوي غدوزو على بكري امولاي 26 27 ماي غادي يكون عندك l'examen régional، ومن موراها غترجع للمؤسسه التعليمية باش دوز الفروض ديالك. ça veut dire دوز الجهوي وغترجع عاد دوز الفروض ديالك ديال القسم. ما سمعنا بهذا. هادشي علاش البداية ديالك الاستعداد للامتحان الجهوي غتكون على بكري. وانا prof فارس هادشي علاش داير لك هذا ال reel، باش نقول لك بلي الانطلاقة الفعلية للحصص المباشرة المجانية غادي تكون يوم ثلاثاء على الساعة 9 مساء، اللي غادي نعطيك فيها اللاصق ديال اللغة الفرنسية باش تمشي للجهوي ناضي امولاي. ما تنساش الحاضر يعلم الغايب. تهلا ليا في راسك.